متابعي ومشاهدي قناة صدام ويرليس الافتراضية، السلام عليكم ومرحبا بكم أينما كنتم. لا يعرف الكثير من الناس وأنواعا معينة من الطيور مثل العصفور بألوانه المختلفة والغراب والكروان وكذلك البلبل واليمام وغيره من الطيور التي نراها تحلق في السماء أو واقفة على أغصان إحدى الأشجار. ولكن الذي لا يعرفه البعض أن هناك أنواع غريبة من الطيور غير التي اعتدنا رؤيتها بشكل يومي، والتي نستعرضها في هذا التقرير وفقا لما ذكره موقع فودرز. إليكم التفاصيل. الطائر الأول كاكابو يشبه طائر كاكابو الببغاء في لونه، كما إنه من الطيور التي لا تطير ويعيش في فترة الليل، وموطنه الأصلي نيوزيلندا، وهو من أسمى أنواع الطيور في العالم، ويصنف على إنه ببغاء، ويتزاوج 3 مرات فقط كل 10 سنوات. الطائر الثاني طائر المظلة الطويل. يتميز طائر المظلة الطويل بالريش الذي داللا على رأسه مثل المظلة، وموطنه الإكوادور وكولومبيا. الطائر الثالث فرقاطة رائعة. يعيش طائر فرقاطة رائعة، أو كما هو معروف أسموه بالإنجليزية Magnificent Frigate Bird، في السواحل شبه الاستوائية للمحيط الهادي والأطلسي، وهو طائر لديه عنق تشبه الطماطم يتضخم عندما يحاول جاذب طائرة له، ويمكنه الطيران لفترة طويلة. الطائر الرابع طائر الجان ملك ساكسونيا. يعيش طائر الجانة في غينيا، ويتميز بريشه الطويل للغاية الذي يخرج من رأسه، والذي يحاول به جاذب رفيقته الطائر الخامس شويبيل. يعيش طائر شويبيل في وسط وشرق إفريقيا، ويبلغ طول جناحيه أكثر من 8 أقدام، وهو من أنواع الطيور المهددة بالانقراض، ويمتلك أكبر منقار لطائر على كوكب الأرض، ومكتمل بخطاف حاد بشكل مخيف يساعده في صيد الأسماك والثعابين بسهولة لصغاره. الطائر السادس أبو مركوب طائر ضخم هو مظهر غريب للغاية، والحديث هنا عن منقاره الكبير مقارنة بحجمه، والذي يشبه نوعا ما الحداء، وهو طائر يشبه لطيور عصور ما قبل التاريخ. الطائر السابع فوالتورين جينيفول طائر ذو مظهر غريب وجميل في نفس الوقت. جمال الطائر يكمن في الألوان الزرقاء والبيضاء والسوداء المنتشرة في جميع أنحاء جسمه بطريقة بديعة. أما الغرابة فهي في شكل الرأس الأصلع، حيث إنه أكثر شبها بالنسور العارية الرأس، وهذا الشكل تتمتع به الإناث والذكور، ومن الصعب للغاية التفريق بينهما. الطائر الثامن الكيوي طائر غير قادر على الطيران، له سلوكيات وخصائص شبيه بالثدييات، وهي طيور تعيش حصرا في نيوزيلندا. يتمتع بشكل غريب نوعا ما، خاصة المنقار، وهذا الطائر يعرف بوضعه أكبر بيضة في عالم الطيور مقارنة بجسمه، إذ أن البيضة التي يضعها أكبر من نصف حجمه. الطائر التاسع والأخير الطيش أزرق القدمين. الطائر يبدو في الوهلة الأولى كأي طائر عادي، لكن بمجرد نزوله على الأرض فإنك ستلاحظ غرابة هذا الطائر، والتي تكون في الأقدام ذات الألوان الزرقاء، وهو أحد كثر الألوان ندرة في عالم الطيور والحيوانات بشكل عام. شكرا لحسن متابعتكم. لا تنسى الاشتراك في قناة صدام ويرليس على اليوتيوب.